الرياح والمطر والبرق والرعد هم ظواهر طبيعية من ضمن آلاف الظواهر التي نعرفها والتي لم نعرفها إلى الآن، ولكن يوجد هناك بعض الظواهر التي كان يفسرها البعض على أنها ظواهر طبيعية، ولكن بعد العلم الحديث اكتشف أنها ليست ظواهر طبيعية على الإطلاق، ولها تفسير علمي لسبب حدوثها. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 5 من أروع الظواهر التي كان يعتقد أنها ظواهر طبيعية. خامسا، لوفيا دي بيكاس. المطر الحيواني ظاهرة غريبة بالتأكيد، ولكن هناك العديد من المقالات حولها هذه الأيام بحيث يسهل التعثر في التفسيرات. عادة ما يكون سبب سقوط أشياء مثل الأسماك والضفادع من السماء مرتبطا بامتصاص مواسير المياه الحيوانات من جسم مائي وتهجيرها في مكان آخر، أو مجرد فيضانات مفاجئة مما يجعلها تبدو وكأنها سقطت بعد عاصفة. لكن المطر السمكي المعروف باسم لوفيا دي بيكاس في يورو هندوراس يعمل بشكل مختلف قليلا. يتميز يورو بالاستمتاع بأمطار الأسماك المنتظمة، يحدث مرة أو مرتين في السنة، وشاهدته فرق من أماكن مثل ناشونال جيوغرافيك، ولم يتمكنوا من تأكيد سقوط الأسماك من السماء، لكنهم رأوا سمك على الأرض. الأسماك الصغيرة الفضية التي تظهر ليست من الأنواع المحلية، كما يبدو أنهم عميان، وقد دفع ذلك البعض إلى التكهن بأنهم يملؤون نهرا تحت الأرض، وخلال العواصف العنيفة بشكل خاص يضطرون إلى النزول إلى السطح أثناء الفيضانات وتركهم على الأرض. هذا من شأنه أن يفسر سبب وجودهم دائما في نفس المكان وليس في كل مكان، كما لو كان حوض المياه يودعهم. رابعا، شياطين البخار. شيطان البخار هو ما يحدث عندما تسخن بقعة من الأرض الجافة أكثر من الأرض المحيطة بها، ويبدأ الهواء الصاعد في الدوران مثل نوع من الإعصار الضعيف، مما يؤدي إلى رفع الغبار عن الأرض. إنها ليست أكثر الظواهر شيوعا، ولكن الكثير منا سمع عنها على الأقل. إنه ليس شيطان الطقس الوحيد الموجود هناك، الأكثر ندرة ولكن المتساوية. إن شيطان البخار في بعض النواحي هو عكس ابن عمه المطرب، حيث يحدث فوق المسطحات المائية أو الأرض الرطبة بدلا من البقع المتربة من الأرض. لقد لوحظ أنها تتشكل على العشب المتجمد عندما تضربه الشمس وتبدأ في تدفئة السطح المتجمد لخلق فرق درجة الحرارة المطلوب. مثل شيطان البخار يتشكل عندما تخلق درجات حرارة الهواء المتضاربة دوامة. في هذه الحالة عادة ما يكون الماء الذي يتكون عليه شيطان البخار دافئا. عندما تصله دفعة من الهواء البارد يرتفع الهواء الدافئ الرطب من الماء إلى الهواء البارد ويبدأ في الدوران، مما يؤدي إلى سحب بخار الماء من الأسفل، وعادة لا تنمو طويلا جدا، وغالبا ما يكون ارتفاعها 2 متر فقط. ثالثا، حادثة شيانغ. يمكن أن يكون الطقس مرعبا ومميتا. يقال إن إعصار جلفستون عام 1900 قتل ما بين 8,000 و12,000 شخص، وفي عام 1970 ربما تسبب إعصار بولا في مقتل ما يصل إلى 500,000 شخص، ويموت حوالي 20 شخصا سنويا بسبب الصواعق في الولايات المتحدة. وقد قتل عدد قليل من الناس بسبب البرد، لكن ماذا عن بعض الدمار الآخر من السماء؟ فكم هو مميت عندما تمطر النار.
في عام 1490 كان سكان تشينغيانغ الصين شهودا على ما يعتقد الآن أنه كويكب متفجر، لكن في ذلك الوقت كان ينظر إليه على أنه مطر من الصخور يغمر الريف بالموت والدمار. يعتقد أن ما لا يقل عن 10,000 شخص ماتوا في هذا الحدث، وقيل إن الأحجار التي سقطت تزن ما بين كيلو وكيلو ونصف جرام. بعبارات مفهومة أكثر، كان من المفترض أن يكون حجم بعضها بحجم كستناء الماء، بينما كان حجم البعض الآخر بحجم بيض الأوز، لكنهم كانوا يسقطون أيضا من الفضاء، ولا بد أن سرعتهم كانت مذهلة. تعتبر التقارير التاريخية للحادث موثوقة، فماذا إذا حدث ذلك في منطقة مأهولة بالسكان؟ ثانيا، دش الشحرور. التاريخ مليء بقصص الحيوانات التي تسقط من السماء، فمن المعروف أن العناكب تسقط مثل المطر، وتمطر السماء ضفادع صغيرة وتسقط مثل المطر، والديدان أيضا. وفي عام 2022 سقطت مئات من طيور الشحرور ذات الرؤوس الصفراء من السماء فوق تشيهوا بالمكسيك، على عكس العديد من أحداث المطر على الحيوانات التي حدثت في الماضي. تم التقاط حادثة الشحرور على الكاميرا، لذا يمكنك رؤيتها مباشرة وهي مثيرة جدا. تتحطم الطيور مثل شخص أسقطها من حمولة الدلو، وللأسف لم ينجى الكثير منهم من السقوط. لكن لماذا حدث ذلك في المقام الأول؟ لدى الضفادع عذر على الأقل لسقوطها عندما تنهض في الهواء، لكن الطيور يمكنها الطيران. وعلى الرغم من أنها مجرد نظرية، يبدو أن التفسير الأكثر منطقية هو أن الطيور كانت متدفقة، وهذا يعني أن طائرا ضخما مفترسا من المحتمل أن ينقض على القطيع، وفي حالة من الذعر تحركوا جميعا بسرعة أجنحتهم الصغيرة، وكانت النتيجة هروبا في توقيت غير مناسب شهد سقوط عدد كبير جدا من الشحرور على الأرض بسرعة كبيرة. أولا، الشق الضباب. يعد تغير المناخ من صنع الإنسان موضوعا ساخنا في هذه الأيام، ولكن إذا كنت لا تزال غير متأكد من أن البشر يمكن أن يؤثروا على الطقس، فقم بإلقاء نظرة على ضباب الشقة للحصول على أكثر الأمثلة المرئية التي ستجدها على الإطلاق. يحدث ضباب الشقة بشكل مشهور في مدينة بنما بولاية فلوريدا، فعندما يضرب الهواء الساخن الرطب جدارا من صنع الإنسان من الوحدات السكنية، تتدحرج قبالة خليج المكسيك ثم تكسر جدار الشقق وترتفع في الهواء وتبرد، مما يخلق موجة من الضباب الأبيض. يبرد الهواء بنحو درجة مئوية واحدة لكل 100 متر من الارتفاع الذي يكتسبه، فقد أجبرت الشقق الهواء على ارتفاع حوالي 50 مترا لتجاوزها، لكن انخفاض درجة الحرارة بمقدار نصف درجة كان كافيا لجعله يتكثف في السحب. بمجرد أن يعيق المبنى تتغير درجة الحرارة مرة أخرى وتتبخر الغيوم، تارك الشقق والشقق السكنية فقط مغطاة بالضباب. وعلى الرغم من أنه من المثير للاهتمام رؤية ذلك يحدث فوق المباني، إلا أنه يشبه إلى حد كبير الظاهرة التي تترك قمم الجبال مغطاة بالضباب أيضا. نحن نقبلها على أنها طبيعية أكثر عندما نراها على الجبال وليس المباني على طول الساحل. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.